ما لك زود. سلم. ينشدني اللي ما أعرف وش خوافيه، سؤال وش غني عن النوم لا نام، الأخ وشلون يتعامل مع أخيه في محكم العادات وشروع الإسلام. وفكرت ويش أرد، والرد يا هيه قصيدة تبقى على مر الأيام. قلت الأخوة فرع من عدة وجيه، دام المحبة سلم وافينا وحشام. أخيك لو يجفى تحذر الجافيه، تواصلوا ما في الجفا خير لو دام. بعيد عن كثر العتب والمشاريه، فلا يتعدى الهجر 3 أيام. وأخيك عند الناس لا مر طاريه، سكت لسان عذربه عند الأقوام. تراه حاكيبك مثل ما حكى فيه، وانت المحامي والمقابيل قدام. وأخيك لو يحتاج حذرة تخليه، يمد كفه للعرب وانت بنعام. عطه مربي قاسمه واكرم يديه، آيخ خشيرك في حياتك ولو شام. وأخيك لو ما ينحشم يحشم بيه، مشي الأمور بهون قدام تلام. أخيك برقبتك ولو ما ادانيه، ترى الرسول أوصى على وصل الأرحام. وأخيك لو أنه ردي لا تعاديه، سلم عليه ووجبه واجب أكرام. وارفع نباه ولا تخيب هقاويه، لعله يجمل بصيده إلى حام. ولك أخ أمك ما تجيبه وتبزيه، يعيف زاده لو لقى أخيه منظام. ساير مواقيفه وجرب مماشيه، والناس في الميقاف من قسمه أقسام. أحد تحفظ اسمه كذا من تبغيه، مجامله والوقت بايع وسوام. واحد ما هو يحتاج تحفظ أساميه، أصابعك بالحالة هتدق الأرقام. لأنه رفيق ما تغير مباديه، ومحبته تزداد عام ورا عام. ذي تجربة خوة ولا تسج ياهيه، ترى البشر منظورها ناتجة أحكام. يستعظمون اللي ربوعه حواليه، ويستضعفون اللي الحالة إلى قام. من لا يعز أخيه ويقدر أخيه، يندم إلى بانت صواديف الأيام. ما ينتعوض له لو فيه ما فيه، حطه دراع لك والأيام قدام. تلفي عليك وجيه وتغادر وجيه، وأخيك طول العمر يبقى لك أحسن. الله أصلح لسانك. الله يصلح.